يا خاوتي راني راح حتى جي كوموندي من عند ما 15 شو شحال هي الساعه انا راني توجور تورناج 4 تاع الصباح سلك المحاين ما 15 مرة او يدير شوا الناس اللي حبت تاكل ما عندهاش لي زادريس او كاين شوا عنده سكابلي بلي جينيرالمون كلش مغلق لا بروميير سيمين ثانك يو سحرت كليت وتقلت باش ندير دودو problème c'est que ma zone de tournage aurait le hôtel je sais pas à 6h 7h du matin. La famille Nikao. Il est 6h40. Adora ni dakhla le bar. Tout ma jose za gara comme la qdin rakom votre lit. Sahatkom. Voilà, je suis sur la route. J'arrive à la maison.